السلام عليكم متابعينا الكرام، اسعار الاورو شحال راهي دير اليوم هي والدولار والجنيه الاسترليني؟ كامل يحبوا يعرفوا شحال يديروا عند البيع وعند الشراء، même الدولار الكندي، الليرة التركيه، الريال السعودي و même الدينار التونسي. دائما ثاني اسال مليح قبل ما تبيع ولا تشري باش واحد ما يخدعك. كذلك متابعينا، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، داروا لنا الاعجاب والاشتراك. متابعينا، كما عودناكم نبداو لكم بالجنيه الاسترليني اولا ونختموا باسعار الاورو كما كل يوم. 100 جنيه استرليني متابعينا راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 3 ملايين و90 الف، والبيع 3 ملايين و120. انت الا كان تروح تبيع وتصيب la différence بين 10 ل 15 عادي جدا، لانه راه غير يتغير. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار الدولار، 100 دولار راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 2 ملايين و365، والبيع 2 ملايين و390. ممكن تصيب la différence من 5000 ل 10000، هذا ما كان. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار ايضا الريال السعودي، 100 ريال سعودي راهم يشريو فيها اليوم في ال square في العموم 615 الف، والبيع 625 الف. ممكن تصب اقل ب 5000 عند البيع وعند الشراء، هذا ما كان. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار الليرة التركيه، 100 ليرة تركيه راهم يشريو فيها اليوم في ال square في العموم 50 الف، باش يبيعها لك 55 الف، هذه هي، هذا ما كان. كذلك متابعينا، بخصوص ايضا اسعار الدولار الكندي، 100 دولار كندي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 1,667,000، والبيع 1,670,000. ممكن تصيب la différence ب 10000، عادي جدا. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار الدينار التونسي، 100 دينار تونسي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في معظم الولايات 760,000، والبيع 770,000. ممكن تصيب la différence من 5000 ل 10000 ثاني، هذا ما كان. كذلك متابعينا، بخصوص الاهم وهي اسعار الاورو، 100 اورو راهم يشروا فيها اليوم متابعينا في ال square في معظم الولايات الجزائرية اليوم 2,740,000، والبيع 2,760,000، وممكن تصيب la différence ب 10000.